وخواتاتي، كي راكو، كي صبحتو، كي عشيتو، كي راكو دايرين؟ لاباس الحمد لله. واليوم راني غادي ان شاء الله ندير معاكم طعام، ايا راني غادي نصوره لكم وللمبتدئات ان شاء الله باش تا هما يديروا النية ويطيبوه وان شاء الله هم يجيهم شباب. هذا شو؟ هذا زروديه، ها هو هذا شوية زروديه ولبت المرة، ها شوفوا، وطوماطيش تاع القوطي وشوية دهان. انا غادي ندير شوية، ندير الدجاج، ها هو الدجاج، انا غادي ندير الدجاج درت معاه البصله وانا غادي نديره يتقلى. بسم الله، ها هو غير شوية، وانا غادي ندير شوية دهان معاه. ولا كان عندكم السمن، السمن مليح، ها هو شوية السمن، وانا غادي نقليه مع البصله وشوية طوماطيش تاع، ندير شوية طوماطيش تاع القوطي باش تمشي لها ديك l'acidité تاعها الحموضيه. هاش هاهي طوماطيش، يا وني غادي نقليه يا نعاود كي ينقلاني نعاود نوريكم. ها يا خواتاتي زدت حبه طوماطيش، ها هو درته يتقلى، ها هو يتقلى غاية شوية. شو درت؟ الملح وسكينجبير والفلفل الكحل وشوية كركب والفلفل الاحمر وشوية وعود تاع قرفه، وراني غادي نزيده في اللحم والزروديه. بسم الله، ها نعاود ندير الماء، درت غير الماء بارد ما درتش الماء حار. ها شوف بسم الله، ها شوفوا الماء، ها المرقه اللي غادي ندير. ها كيلو طعام، ها هو كيلو، ها هذا غادي كاع، ها هذا راني غادي كاع نكبه، ها كيلو طعام. ها شوفوا كبير تاع الزيت، ها شوف كاس كبير تاع الزيت ونص تاع الباطه تاع الطعام، ندير كاس تاع لاتاي تاع الزيت. ها شوف شفتوا، ها هي شوفوا، ها شوفوا هاني، ونزيدو عليه الماء طايب، الماء غالي، زوج صباع فوق مغطي فوق الطعام، زوج صباع طابخ، ها مغلي زوج صباع فوق زوج صباع مغطي الطعام، ونخليه دروك 15 دقيقة يشرب، وان شاء الله كي يشرب ونجي نديره انا نوريه لكم ساعة. شوفوها كيفاش ولا، ها هي، ها شوفوا، ها هو نص ساعة، ها هو كاع الماء شربه، درت له 15 دقيقة. هيا دوك نحله ان شاء الله ونوريه لكم. ها شوفوا خواتاتي، زعما تقولوا تعجن ولا، ها شوف، ها الشباب غير نفوره غير خطره، ايوا يوم كيفور غير خطره ونسقيه. شوف ها شوف، ها كيما قلت لكم المبتدئات، هيا وديروه ان شاء الله كاع ما تبقاوش تديروه زوج خطرات وثلاثة. هيا واللي تكون نيتها كيما نيتي دير مطمئنة. هيا وشجعوني، هيا وشوفوا قولوا لي واش يجيكم بنين وكاع. هيا شجعوني، جاكم ماشي بنين ولا عاودوا وريونا، معليش نتعلموا بعضياتنا. ها هو خواتاتي، ها هو فار، شوفوا، ها شوفوا، استنى شوفوا. ونسيت الملح ما درتهش الضربة الاولى مع الطعام، نسيت ما درتهش، وكي درته يفور عاد تفكرت ودرته في الكسكاس فار معاه. ها هو ها هي شوفوا، ها هو فورت هذه غير خطره، واني غادي ان شاء الله نسقيه ونوريه لكم. هاش والملح ديروه الضربة الاولى، كي ديروا له المحامي ديروا له، ها ما تعجن ما والو. هذه. ها شو ويجي شباب. دوك ان شاء الله كي نسقيه نوريكم الزلافه. شوفوا ها هو راني وجدته وراني غادا نديره صدقه على ولدي اللي ربح ال brevet. ايا وهذا وين ربي كتب، وراني درتها له صدقه. الكابويه درتها حتى للتالي، حتى طابت الخضرة وكل شيء، ودرتها بالتالي مع jambon. وراني دايرتها صدقه على وليدات، على ولدي اللي ربح ال brevet. هذا وين ربي كتب، ودرت له هاد الصدقة نتاع الربح وشاركتها معاكم. ها شوفوا وسقيته وشرب الروا كاع ما يغبنكمش، خطره تفوروا خطره وتريحوا. والسلام عليكم، والعقبه الفيديو ان شاء الله واحد اخر.